ومن ورا سكابيولا، وهما الاثنين اسمهم بونز اوف شولدر جيردل، لان هم بيحيطوا بالتشيست زي الحزام. جيردل يعني حزام، حزام الكتف معمول من 2 كلافيكل و2 سكابيولا من ورا. واي موفمنت هتحصل على الشولدر جيردل لازم تكون العضله ماسكه في الكلافيكل او السكابيولا. طب مين بيتحرك اكتر؟ السكابيولا. فعشان كده موفمنت اوف سكابيولا هي الموفمنت اوف شولدر جيردل. تعالوا نبص كده ايه الموفمنت المتاح عندي. اما اجي ابص كده في ظهري، دي السكابيولا، لو هنرفعها لفوق في عندي موفمنت اسمه elevation of the scapula، اللي هو عليا يبقى كده، ده elevation of the scapula، بتطلع vertically من غير روتيشن. عكس الاليفيشن ده يبقى ايه؟ lowering. يبقى elevation عكسها lowering. تمام؟ طيب في عندي كمان حركه بتخلي السكابيولا تلف كده، تخلي السكابيولا تلف لفوق، بحيث يبقى اللاترال انجل بتاعها اللي هو الجينويد كافيتي دايركتد ابورد. دي اسمها ابورد روتيشن، ودي بعملها لما احط ايدي فوق راسي، اللي هو الابدكشن فوق 90 درجه. لكن العكس بتاعها داونورد روتيشن، زي ما انتم شايفين الجلينويد كافيتي بقى نزل لتحت، ولما الجلينويد كافيتي تنزل لتحت يبقى انا دراعي كله هينزل لتحت، اسمها داونورد روتيشن. يبقى نقول تاني اللي انا قلته كده: elevation، كده depression او lowering. elevation of the scapula، وكده lowering of the scapula من غير ما تلف، elevation و lowering. طيب السكابلا في مكانها، لا طلعت ولا نزلت، لكن لفت بقى لفوق، جلينويد كافيتي فيسنج ابورد، يبقى احط ايدي فوق دراعي فوق راسي علشان اعمل ابدكشن فوق 90 درجه كده، يعني بعمل روتيشن داونورد، يعني بنزل دراعي للارض. لو انا مش طايل حاجه عايز التقطها من الارض يبقى بعمل الحركه دي. طيب عندي حركتين فاضلين، الحركه دي اللي هي بعمل بروتراكشن، بحرك السكابلا لقدام فدراعي كله يروح قدام. عكسها ريتراكشن اللي هي وقفه السولجر، ان انا اقرب السكابلا من ميد لاين. سولجر اللي هو العسكري بيقف كده انتباه، لما اقرب السكابلا للميد لاين اسمها ريتراكشن، لما اطلعها قدام اسمها بروتراكشن. تعالوا نشوفها من قدام الحركات. كده elevation، كده depression. upward rotation احط ايدي فوق راسي، downward rotation يعني اجيب حاجه من الارض. protraction اطلع كتافي لقدام، retraction ارجعهم لورا زي وقفه الانتباه بتاعت العسكري. طيب انا بعمل ليه protraction؟ ايه هدف البروتراكشن؟ بيسموا الحركه دي reaching وبوشنج. يعني انا لو مش طايل حاجه بعيده عني اهي، بمد ايدي كده عشان اطولها. الحركه دي اللي مديت فيها دراعي لقدام اسمها بروتراكشن. اوكي؟ طيب لو عايز ازق برضه بستعمل البروتراكشن. يبقى البروتراكشن هي بتتعمل عشان ريتشنج وبوشنج. لو العيان ما مش قادر يعمل بروتراكشن مش هيجي لك يشتكي ويقول لك انا مش قادر اعمل بروتراكشن، لكن هيقول لك انا مش قادر امد ايدي اخد حاجه بعيده عني، او مش قادر ازق حاجه. دي اسمها موفمنت اوف شولدر جيردل. يبقى موفمنت اوف شولدر جيردل هي الموفمنت اوف ذا سكابيولا. نراجعها مع بعض تاني كده. يعني ايه elevation؟ عكسها depression او lowering. طب السكابيولا في مكانها، لا طلعت ولا نزلت بس لفت لفوق، يبقى الجلينويد كافيتي باص لفوق، يبقى بحط دراعي فوق راسي abduction above 90 degree. اوكي؟ طيب بعد كده العكس بتاعها downward rotation، يبقى الجلينويد كافيتي باص في الارض، كاني عايز اجيب حاجه من الارض وقعت مني. picking something from the ground، دي اسمها downward rotation. خلي بالك في الروتيشن upward وداونورد السكابلا في مكانها، لا طلعت ولا نزلت. طيب نيجي بقى ايه؟ انا اقف من الجنب كده هعمل بروتراكشن، يبقى السكابلا بتطلع قدام كده ودراعي بيد قدام. عكسها ريتراكشن، ارجع دراعي مكانه تاني. تمام؟ شكرا. منطقة الكتف هي عظمة الهيومرس، والهيومرس في مفصل بينها وبين السكابيلا اسمه شولدر جوينت. طيب انا قلت العضلات اللي ماسكه في السكابيلا هتعمل حركات فيها اسمها موفمنت اوف شولدر جيردل، اللي هي كلها حركات السكابيلا نفسها. يبقى لازم تكون المصل انسيرتد في السكابيلا عشان تعمل حركه من اللي انا قلتهم مع موفمنت اوف شولدر جيردل. لكن لو العضله عندي رايحه للهيومرس، ماسكه في الهيومرس، اللي بقى تحرك الهيومرس، والحركه هتحصل عند المفصل ده اللي اسمه ايه؟ شولدر جوينت. طب ايه الموفمنت الاود؟ لو انا هرفع الهيومرس كده لقدام جسمي يبقى اسمها فليكشن، العكس بتاعها اكستنشن. يبقى الهيومرس راحت قدام السكابيلا كده يبقى فليكشن، عكسها يبقى ايه؟ اكستنشن. لو هبعد الهيومرس بعيد عن جسمي يبقى ابدكشن، وكده يبقى ادكشن.
لما ابعد الهيومرس يبقى ابدكشن، وكده ايه ادكشن. تعالوا نشوف عليا انا بقى الفليكشن والاكستنشن. لما نبص من الجنب شويه كده، حركه دراعي قدام جسمي فليكشن، العكس بتاعها اكستنشن. والحركتين دول بيبقوا بيربنديكولار على الاسكابيلا، فالاسكابيلا موجوده بالمنظر ده كده. فلما اعمل فليكشن واكستنشن الحركتين دول بيحصلوا في بلين عمودي على الاسكابيلا، في حين ان الابدكشن والادكشن بقرب وببعد عن الاسكابيلا في نفس البلين بتاعها. تمام؟ طيب دول الاربع حركات دول نقولهم تاني كده. ايه؟ فليكشن عكسها اكستنشن، كده ادكشن وكده ادكشن. وهقول كلمتين على الابدكشن دلوقتي. طيب في حركه رابعه، الخامسه والسادسه. زي ما انتم شايفين ده الفرونت بتاع الهيومرس. لما الهيومرس تلف حوالين نفسها بحيث الفرونت بتاعها يبقى فيسنج ميديالي، دايركتد ميديالي، ده اسمه ميديال روتيشن. العكس بتاعها ان الفرونت اوف ذا هيومرس يروح لاترالي، يبقى لاترال روتيشن. قبل ما اتكلم على الاكشن بتاع العضلات اللي جايه، تعالوا نشوف الموفمنت الاود في الريست. الريست جوينت لما تميل قدام كده يبقى ايه؟ فليكشن، عكسها ايه؟ اكستنشن. نبص على ايدي كده هنلاقي ان الهاند تقرب من جسمي يبقى ادكشن، وتبعد عن جسمي ابدكشن. وهتلاحظوا ان الادكشن اكبر، بيتحرك اكتر من الاب، لان هنا في مسافه بين العظم وبعضه، لان القلنه لا تشارك في الريست، ففي جاب بينها وبين الكاربال بون، في حين الناحيه الثانيه الراديوس المسافه بينها وبين الكاربال بون قليله قوي، فبيخبط العظم ببعضه قبل ما الناحيه الثانيه، او اقل من الناحيه الثانيه، فالابدكشن اقل من الادكشن. ادي حركات الريست. تعالوا نشوف بعد كده هنا هو ايه المفصل ده. المفاصل دي اسمها ميتاكاربوفالنجيال، لان هنا في ميتاكاربال بون اهي، وهنا دي فالنجيس، العظم اسمه فالنجيس. فيقول لي المفصل ده اسمه لكل صباع طبعا ميتاكاربوفالنجيال للصباع ده، وميتاكاربوفالنجيال للصباع الثالث والرابع والخامس، دول اسمهم ميتاكاربوفالنجيال. الحركه اللي انا عاملها دلوقتي اسمها فليكشن، دي اسمها فليكشن، عكسها اكستنشن. بيعملوا حركتين اهم، فليكشن واكستنشن. طيب الصباع الوسطاني اللي هو الميدل، اللي هو الثيرد فينجر ده، هنحرك الصوابع بعيد عنه يبقى ابدكشن، نقرب منه يبقى ادكشن. اب وادكشن. وات اباوت الصوابع دي بقى؟ مفاصل جوه كل صباع اسمها انترفالنجيال. في عندي مفصلين في كل صباع ما عدا الثumb، مفصل واحد. طيب المفصلين دول اسمهم ايه؟ بروكسيمال وديستال. ليه بروكسيمال وليه ديستال؟ لما اقف اناتوميكالي كده بيبقى المفصل اللي ناحيه فوق اللي هو ده بروكسيمال، واللي تحت ناحيه طرف الصباع بيبقى ديستال. يبقى كلمه بروكسيمال وديستال تستخدم في الاطراف، ابر ولور ليم. بروكسيمال يعني ابر، ديستال يعني لور. طيب بالنسبه للانترفالنجيال جوينتس، كل الحركتين اللي بيعملوا حركتين بس، زي القلبو كده. كده ايه؟ فليكشن، وكده اكستنشن. اوكي، راجعوا معايا بقى الموفمنت في الريست. عندنا هنا هو ايه؟ فليكشن، اكستنشن، ادكشن، ابدكشن. بالنسبه للميتاكاربوفالنجيال، ميتاكاربوفالنجيال يعني المفاصل اللي بين الميتاكاربال بون والفالنجيز، كده فليكشن كده اكستنشن. طب الانترفالنجيال كده فليكشن كده اكستنشن. الميتاكاربوفالنجيال بيضاف عليهم كمان ادكشن وابدكشن. موفمنت دي الاود في الميتاكاربوفالنجيال. نبتدي بقى نقول بقيه العضلات الاكشن بتاعها ايه، اللي هتشتغل على الريست مين، واللي يشتغل على الصوابع مين، في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. دلوقتي هنوصف موفمنت اوف ثامب. الموفمنت اوف ثامب هتحصل عند 3 مفاصل: كاربو ميتاكاربال جوينت، ميتاكاربوفالنجيال، انترفالنجيال. طيب تعالوا نشوف اول حاجه هنقولها الفليكشن. كده الحركه دي بارل للبالم، قدام البالم على طول، ده فليكشن اوف ذا ثامب. العكس اكستنشن، يبقى كده فليكشن وكده ايه؟ اكستنشن. طيب ارجع تاني للريستنج بوزيشن. الريستنج بوزيشن بتاعي اهو، بيبقى الثumb مش جنب الصوابع التانية، لا بيبقى واقف تقريبا بيربنديكولار على البالم. طيب هنقرب كده يبقى ادكشن، ابعد كده يبقى ابدكشن. اقرب للبالم ادكشن، ابعد يبقى ابدكشن. طيب الحركه دي يعني ايه؟ اوبوزيشن. حركه الكاونتنج ان انا بعد كده هون، بحط البالمر سيرفيس بتاع الثumb اوبوزيت البالمر سيرفيس بتاعت الاذر فينجرز،
دول اسمها counting movement او opposition. وفي عضله طبعا اسمها opponents هنعرفها، هي اللي بتعمل الموفمنت ده. يبقى انا كده عرفت الموفمنت بتاع السم. بالنسبه للاد والاب بيحصلوا عند الكاربو متكاربال جوينت. بالنسبه للفليكشن والاكستنشن بيحصلوا عند المتكاربوفالنجيال والانترفالنجيال. يبقى احنا كده خلصنا الموفمنت اوف سم. نراجع مع بعض تاني. دي اسمها ايه؟ فليكشن، عكسها اكستنشن. adduction abduction. opposition دي بيبقى فيها complex of two movement، media rotation وفليكشن، عشان نعمل الاوبوزيشن ده. اوكي، اشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. ربنا معاكم ويوفقكم. مع السلامه.